الناس اللي سألت عن الكينوا قبل ما تستوي هيك يكون شكلها، هيك حبات دائريات، بس ننقعها بالماء. هاي شكلها بعد 10 دقائق. بس نحطها على النار شوية، نحط لها ماء، نضيف عليها هسه حاليا شوية ملح، فلفل اسود فريش. ننتظر هاي لان تغلي. بلشت تغلي. شوفوا لي الحبة شلون صارت، قبل شلون وهسه شلون. اشوفكم تفتحت الحبيبات مالتها وهيك صارت. هسه صارت جاهزة، بس نصفيها ونستخدمها. لذيذة جدا.